السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو اللي صراحة النوعية ديال هاد الفيديوهات كتنال الاعجاب ديالكم، ديال هاد les modifications، التغييرات واخا بسيطه، mais vraiment كدير واحد التغيير كبير في النفسية ديال الانسان. donc اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحويجات اللي ما عجبينيش في الطواليت. اولهم les accessoires اللي كانوا في الحمام، ديك العلاقات ديال الفوطه، بحال مثلا الغطا ديال la chasse، كانوا vraiment le style ديالهم قديم. وبالنسبة لهاد البلاكار هذا، دوك les portes، les poignées كاملين مقشرين، و la couleur ديال داك ال meuble كانت شوية باهته، donc غادي نعاودو الصباغه ديالو. وبالنسبة les accessoires البنات ديال ال papier toilette والعلاقة ديال الحمام، اختاريت حويجات بساطين، فخليكم معايا تشوفوا التغييرات. اول حاجة غنبداو بها هي la peinture و la rénovation ديال هاد ال meuble هذا. اول حاجة غادي نحيد هاد les poignées اللي كانوا vraiment مقشرين حالتهم، غادي نصبغ البيبان ديال ال meuble ديالي، ومن بعد غادي ندوز نلصق les poignées. donc بالنسبة للصباغه استعملت صباغه عادية ديال الخشب، وغادي نستعمل كذلك سكوتش باش ما نقيش ال marbre اللي عندي الفوق والقنات ديال ال meuble. وكذلك بالنسبة للشيتات غادي نستعمل جوج ديال الشيتات، وحده غليظة وحده رقيقه بالنسبة للجناب، والحكاكه ولا ما عرفتش سميتها باش نيطوايو le sol ديالنا الا قاستو شي شوية ديال الصباغ. والبنات كما كتعرفوا دائما فاش كندخلوا لشي دار جديدة كيكون l'état، surtout les toilettes، الكوزينة كتكون l'état vraiment catastrophique. donc على داك الشيء خاص vraiment داك ال nettoyage المعمق جدا. هنا بالنسبة les produits كنستعمل دائما les mêmes produits اللي كنوريكم à chaque fois. بالنسبة للحويجات اللي هما قاصحين كنستعمل KH 7. sinon بالنسبة les lavabos بحال هكا كنستعمل جافيل، Sanicroix. sinon غادي نوريكم واحد le produit اللي صراحة ساعدني بزاف، surtout la chasse، حيت la chasse كانت حالتها vu que بزاف ديال الوقت الناس ما سكنوش في هاد الدار، donc كان la couleur ديالها vraiment في شكل. donc شنو استعملت ليها البنات؟ استعملت ليها هاد le produit ديال WC، كتكبوه فيه تقريبا شي 4 ديال الساشيات، كتكبوه فوق la chasse ديالكم في القناة et tout، كتحكوا شي شوية هكا وكتخليوه تقريبا واحد 2 سوايع حتى 3 سوايع، ومن بعد كتكبوا الماء، كيخلي l'état ديال la chasse بيضة بيضة ونقيه. هنا من بعد الصباغه ضروري ما نحك le sol باش ما يبقاش ليا الصباغه في الارض، وغادي ندوزو دابا باش نديكوريو. donc كيما قلت لكم فاش صبغنا ال meuble ديالنا حيت دوك les poignées، وغادي نستعمل هادو كنت déjà شاركتهم معاكم. هنا بالنسبة لداك المسمار البنات اللي جا معاهم جاني قصير، donc ما وصلوش ليا حتى القنت ديال ال placard، donc شريت وحدين اخرين من بازار صيني عادي، وهنايا كما شفتوا لصقتهم، جا الشكل ديالهم رائع جدا. هنا غندوز نبدل الحجوبه ديال الطواليت البنات. كنت خديت واحد ال collection، المهم تقريبا في même thème، اختاريت هاد le style هذا ديال الورقة في اللون الاخضر. غير هو الحجاب البنات جاني قصير وفي نفس الوقت جاني بلا دوك العلاقات، donc ديبانيت غير بالعلاقات ديال الحجاب القديم. وهنا غادي نعلق هاد ال porte-papier toilette. صراحة كنت مشهيه شي حاجة ديال اللوح، ولكن vraiment الاثمنه صاروخيه، قلت pour le moment نديباني بهادو ديال البلاستيك، من بعد ان شاء الله ديك الساعة الانسان يتفنن ويزوق على خاطرو. après علقت هاد شنو سميتو، هاد الورد هذا الخضر لوايه. وهنايا حطيت هاد les accessoires جداد اللي غاديين مع le même thème ديال الحجاب et tout. درت هاد les paniers اللي كنت déjà شاركتهم معاكم، خديتهم من اكسيون. وهنايا هاد le tapis اللي جاي adéquat مع الرجلين ديال la chasse. وهذه ال porte ما عرفتش سميتها، المهم هذيك اللي كنحكوا بها الطواليت عزكم الله. صافي هنا قديت التويشيات هكا بساط، وضروري ما نعطروا الطواليت ديالنا. اختاريت هاد البوجي اللي جاتني cadeau، كنشكر بزاف صاحبتي اللي جابتها لي، الريحة ديالها يا سلام ديال الياسمين، ومعها حتى واحد le parfum اللي كيخلي الريحة الرائعة في الطواليت البنات. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم النتيجه. donc انا شعلت الشميعه باش هكا تعطي واحد l'ambiance زوينة في الطواليت، وغادي نشارك معكم النتيجه. et voilà البنات، احسن حاجة عجبتني في الطواليت من بعد التغيير هما هاد les portes ديال ال meuble. من بعد ما صبغتهم وركبت ليهم داك les poignées ديال الخشب، جا الشكل ديالهم رائع، كتبان بحال بلاكار جديد. بالنسبة لهاد الحجاب هذا استعملت هاد le style هذا ديال الورقة اللي دابا دارج على الموضة بزاف بزاف، واختاريت له les mêmes accessoires من la poubelle، من هذيك الشيتا، هاد التويشيات هادو ديال الصابون وديال الصابونه. و بالنسبة لهاد اللوايات هادو اللي كنت déjà شاركتهم معكم، خديتهم من واحد المحل صيني، عطاو vraiment واحد الشكل زوين للطواليت ديالنا. مازال خاصنا غير نكمل les lampes الفوق، حيت مازال كاينين des lampes ناقصين باش هكا يجي مواتين. et voilà صراحة هاد la couleur هادي طبعات في الطواليت وبيناتها اكثر. بالنسبة لهاد les accessoires ديال porte papier toilette والعلاقات ديال الفوطه، اختاريت غير حاجة بسيطة ديال البلاستيك هكا ما نكلفش راسي. كنت مشهيه شي حاجة ديال الخشب باش تجي مواتيه مع هاد les poignées ومع الغطا ديال la chasse، mais كان الثمن ديالهم صراحة غالي بزاف، فاكتفيت بهادو ديال البلاستيك حتى هما قادين الغرض والشكل ديالهم زوين صراحة. والانسان من بعد راه كيزيد يتفنن وكل مرة ياخذ شي حاجة على ذوقه. Voilà البنات، كنتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم النتيجة كما عجبتني انا. بالنسبة لهاد la chasse البنات ولا الغطا ديال la chasse اللي بدلتها، هادو ديال الخشب البنات الثمن ديالهم شي شوية غالي، mais في اكسيون لقيته وقيله بشي 10 اورو 15 اورو، mais في بلايص اخرين ما كاين غير 20 اورو الفوق. Donc voilà، كنتمنى تكون عجبتكم النتيجة. ما تنساوش تدعموني وتخليو لي des likes و des commentaires في la vidéo، حيت vraiment هاد la vidéo عياتني بزاف، حيت الطواليت كله مرايات، donc لقيت مشكل كبير باش نصور لكم. Donc ماشي مشكل، انا بدوري كنقول لكم تهلاو لي فراسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جاية ان شاء الله. ما تنساوش الا عندكم اقتراحات تشاركوهم معايا، وكنقول لكم سلامه.